اي والله هذا خوش بتبول. الله الله الله، خو ما تعورك. لا. تعال تعال تعال. تعال تعال تعال، هذا اللي يحجز لنا الغرفة. هذا من هسه طاق علينا تشينكو. اي تشينكو، إيه، تشينكو. اي يلا. جوز جاي ثاني الحصان. اي تعال تعال. مرحبا اخوي، بدون زحمة رايدين غرفة انا وخالي. اهلا وسهلا، العفو انتم قرايب؟ جاي اقول لك خالي تقول انتم قرايب. اسف استاذ، سؤالك ما داخل بالامتحان. وشنو اللي يثبت هذا خالك؟ خال محمد طلع لهم عقد الزواج. شنو عقد الزواج؟ خالتي تورطني، وين قاعدين بهولندا؟ اخويا هذا خالي، يعني هو وامي خوات. حبيبي انا حبيت لاطف وياكم اصلا، بالعكس الشبه عليكم واضح. حبيبي الله يخليك، انا هم حبيتك، اول ما شفتك قلت هذا الولد السخيف. استعجل عزيز، احنا جايين تعبانين ونعسانين. وشنو اللي يثبت انتم نعسانين؟ اي هسه راح اودي لك بصمة مال مثاوب. شنو راح تقضي علينا؟ شنو اللي يثبت؟ حبيبي انا بس جاي اتلاطف وياكم اصلا، بالعكس انتم بين عليكم تعبانين ونعسانين. انت ايش تشتغل هنا ملطف جو؟ يا اخي تعطينا غرفة نصعد نخمد. اسف، لان بعد نص ساعة راح يوصل المسؤول للفندق. شنو عندكم هنا غرف تجاوز وخاف يفلشها؟ لا حبيبي لا، بس هذا المسؤول راح يسكن عندنا هنا بالفندق. راح يسكن عندكم بالفندق. اي خلوا راسه بطابق ورجليه بطابق، يا اخي تعطوه غرفة حاله حال عالم. شنو؟ مسؤول انطي غرفة؟ لا العفو، خليه هو بغرفة وكرشه بغرفة وآراء سياسية بغرفة وتطلعاته المستقبلية بغرفة وتوجهاته بغرفة وحصانته بغرفة. زين لو لا، بس شنو نريد من عندك؟ نريد من عندك تخلي ضغطه بالمصعد. ليش؟ بلكي يصعد ضغطه ونفتك. حبيبي أنا أفهمك، هذا المسؤول وخصوصا اللي راح يجينا اليوم هذا نومه كلش خفيف وممكن أي صوت يفززه، وبالتالي راح يأثر على تطلعاته والتزاماته تجاه الشعب. أيبا، يعني إذا كل مسؤول يفز من نومه وتخرب علاقته ويا الشعب معناها الحكومة صار لها 14 سنة ما نايمة. يلا وين مفتاح الغرفة؟ أنت وين كنت بالكواليس؟ مو صار لنا ساعة نتداهر؟ خوي شوف لنا غرفة حتى لو بالنفر. لا ايش دعوة؟ ايش دعوة؟ نص نفر. شنو نص نفر؟ نايم نص كباب، شنو نص نفر؟ أنا أقصد أم النفر يعني أم السرير. احكي سرك كبير. يلا استفاد، شوف النعسة صعدت على مخك، اعطينا غرفة. آسف لأن المسؤول ما يقبل. أخوي اتصلنا بالمسؤول قلنا أنا مو نطيت صوتي إلا بالانتخابات، خليه يعطيني غرفة أنام بها. خالي أنا أقول له نخلي نومتنا قريب للانتخابات حتى يجي المسؤول بنفسه يحجز لك suite بدل الغرفة. صح. مشكور العزيز. ما دام الشبه عليكم واضح. حبيبي الله يخليك، أنا هم حبيتك، أول ما شفتك قلت هذا الولد السخيف.